بسم الله الرحمن الرحيم. استشرت الشيخ المحلاوي بعد أن حصلت على فيزا الهجرة إلى كندا. فرغم أن كنت حريص جدا أني أعيش في كندا، إلا أن لما شعرت أن الأمور خلاص، أن أنا فاضل شهر أو شهرين وأني أسيب البلد اللي أنا عشت فيها وتربيت فيها وأروح بلد تانية ما أعرفش فيها أي حد. أصبح يعني الطبيعة البشرية إن الإنسان يتردد، يعاود نظر إلى الأمور اللي هو انتهى منها. ولكن أنا بالصدفة كنت عند مسجد القائد إبراهيم ووجدت الشيخ المحلاوي يمشي لوحده، فسلمت عليه، طلبت منه رأيه إن أنا حصلت على فيزا للهجرة وإني ممكن أسافر أهاجر لكندا يعني وأشتغل هناك وأقيم بصفة دائمة. فالسؤال اللي أنا سألته له، إيه رأي حضرتك في الهجرة إلى كندا؟ أنا كنت بسأل بغرض إن كنت يعني وده شيء عاطفي، يعني ناحية عاطفية. الناحية العقلية كانت محسومة ومعروفة لكن العواطف أحيانا تطفو إلى السطح. وأنا بدي ده مثال إن الإنسان يبقى عارف إيه اللي بيحصل، أو الأفكار اللي بتجيله دي منبعها إيه. هل منبع عقلاني أو أشياء عاطفية، يعني بسبب فراق الأهل والأصدقاء. فكان في الوقت ده الشعور ان الانسان عنده رهبة من ترك كل ما تعود عليه والاشخاص اللي هم لهم مكانة عنده، مع وجود فرصة ان هو قد لا يجد هذا المستوى من الصداقات عندما يغير المكان او البلد. كذلك العمل يعني كان ماشي بدون مشاكل. يعني تأخروا في إعطاء الحقوق في أثناء الشغل بتاعي. هم اللي حبوا كمان يقولوا لي إنك هتروح كندا أو أمريكا مش هتلاقي شغل، وهتشتغل شغلانات من الحاجات البسيطة، مش عمرك ما هتشتغل في البترول تاني وأشياء من هذا القبيل. لكن أنا من الناحية دي أنا كنت عقليا يعني أو منطقيا منتهي منها. لابد أن أترك هذا المجال وأجرب في مكان آخر لا يحتاج لواسطة ولا يحتاج لأشياء من الدعم الغير مشروع، فهيكون فيها اللي هو الفائدة. يعني الناس هتدفع لك فلوس عشان تعمل شغل معين، فإذا كنت كويس في هذا الشغل هتستمر، هيحتاجوك. مش كويس خلاص. هو ده الواقع اللي لازم تتعامل معاه. فكنت يعني عقلانيا قابل لفكرة التغيير والمخاطرة المصاحبة ليها. لكن سؤالي للشيخ أحمد المحلاوي، كنت على امل ان هو يقول لي حاجه ان زي مثلا يعترض على هذا المشروع او المشوار. كنت في لحظه نفسيه من الضعف شديد. كنت اتمنى ان هو يقول لي مفيش داعي لهذا الامر، لان هنا انت اذا كنت بتشتغل والرزق موجود، فليه تروح مكان تاني. كنت على استعداد لقبول هذا الامر واقول شخص احترمه نصح بغير اللي انا مخطط له. لكن تعجبت جدا ان لقيت الشيخ المحلاوي بيدعي لي يعني بالتوفيق وبيقول لي توكل على الله. فانا يعني ما كنتش متوقع السهوله اللي هو يتناول بيها الموضوع، وانه هو يكون رايه بالموافقه بدون تحفظات. فسالته هل لحضرتك نصايح؟ فلقيت ان هو بيفكر في اي حاجه بسيطه عشان بس يجاوب على السؤال. لكن هو ما اعرفش ايه السبب، ان كان يعني كانه متحمس للفكره، بيقول يتوكل على الله. فذكر اشياء زي التحرى عن اللحوم، ما تاكلش لحم الخنزير، يعني حاجات بسيطه جدا مش حاجات اساسيه. يعني اتبادلنا اطراف الحديث شيء بسيط، لان هو كان شكله متجه الى مكان معين. فاستأذنت وتركته. ولكن دي كانت من المرات القليلة اللي أنا كنت قريب منه، اتكلمت معاه وسألته في أمر شخصي. فأحمد الله سبحانه وتعالى إن هو أعطاني الفرصة إني أقابل شخصية زي كده، وإن هو الكلام بتاعه وقتها، ولو إنه ما كانش على هواية، لأن أنا كنت متوقع منه إن هو يعارض الفكرة وأخدها كحجة وأكمل على طريقة اللي نعرفه أحسن من ما نعرفوش. ولو أن ما نعرفه مش مريح، يبقى زي مفترق طرق. هل مستعد للمغامرة بسبب أن الأمور اللي قدامك غير مريحة وأنت تبحث عن الأفضل، أو تستمر مع التيار؟ طبعا أنا مش من الجماعة اللي بيستمروا مع التيار. أنا دايما أبحث عن فرص جديدة، ما خافش من المخاطرة طالما هي حلال.
أنا ما عنديش مشاكل. ولكن مع ذلك الإنسان بيكون يعني يتهيب التغيير، ولذلك الإنسان لابد أن يلجأ إلى الاستخارة والاستشارة. يستخير الله سبحانه وتعالى بالصلاة الاستخارة المعروفة من السنة، وكمان يستشير من يثق في رجاحة عقلهم وحكمتهم وخبراتهم في الحياة أكثر يعني. فبرضه ما نهملش هذه الروافد أو المصادر المعرفية اللي بتساعدنا على اتخاذ القرار. لكن في النهاية لازم يكون الإنسان طريقته هو الخاصة في اتخاذ القرارات بعد استشارة وبعد الاطلاع على آراء الآخرين وخبراتهم وكل ذلك. لكن هو الإنسان لازم في النهاية ياخد الرأي الذي يرتاح إليه أكثر، واللي تكون الإيجابيات أكثر من السلبيات في اختياره. أدعو الله سبحانه وتعالى بالرحمة للشيخ الجليل أحمد المحلاوي ومن سبقوه إلى الله سبحانه وتعالى، ولوالدي للشيخ الشعراوي والشيخ محمد الغزالي وأبو حامد الغزالي والإمام الجوزي وابن قيم الجوزية وابن تيمية، كل العلماء الكبار الذين قرأنا لهم وساعدونا على فهم الدين وتقوية الإيمان وعلى طريقة التفكير السليم. شكرا جزيلا، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.